السلام عليكم ومرحبا بكم sur ma chaîne، وان شاء الله تكونوا كامل لاباس. اليوم راني حن partager معاكم la recette تاع les babas، يجوا بزاف هايلين et surtout ساهلين. تبعوا معايا la vidéo حتى la fin تشوفوا كيفاش انا رايحة نوجدهم. حطيت البيض تاعي في récipient. انا هنايا البيض كنت جبدته من قبل، يعني لازم يكون à la température تاع la pièce. زدت حطيت معاهم 4 كاس تاع السكر وخلطتهم مليح هكذايا بال fouet. تقدروا تخدموا بال batteur، يعني اللي يحب ي activer في الخدمة تاعو de préférence يخدم بال batteur. زدت معاهم قريصه تاع الملح، مع مغرفه صغيرة معمره مليح la vanille و le zeste تاع التشينا. تقدروا تخدموا هنايا بالقشور هادو تاع التشينا ولا تاع القارص، تاني تيجو بزاف بنان. زدت معاهم نص كاس تاع الحليب اللي يكون دافي، لازم يكون دافي هكذا باش يخمروا معانا هاد les babas. زدت معاهم نص كاس تاع الزيت مع مغرفه كبيرة تاع la levure boulangère اللي هي خميره تاع العجين، ونكمل نخلط بال fouet. ودوكا نجوز نحط الفارينه، نحط مع الاول كاس ونغربلو، لازم نجوزو هكذا في ال passoire باش ن éviter كامل هادوك les grumeaux. نزيد معاهم نص كاس واحد اخر، en tout حطيت كاس ونص تاع الفارينه ونزيد نخلطهم بال fouet. كيما شفتوا معايا انا خلطت مليح هذا الخليط ديالي هكذا باش ن éviter كامل هذوك الحبيبات تاع الفارينه et tout، sinon رايحين يخسرونا les babas تاعنا وما يجوناش مهويين. هنايا انا كي كملت نحيت ال fouet تاعي ومسحت هكذايا كامل هذوك الطرف ب la spatule. من بعد نغطيها ونخليها تخمر، لازم نخلوها تخمر حتى تطلع وت doubla le volume تاعها باش نكمل الخدمة ديالي. ودوكا نجوز نخدم la crème pâtissière. انا راني حنخدم une quantité صغيرة ماشي بزاف. حطيت كاس تاع الحليب مع مغرفه كبيرة تاع la maïzena وزوج مغارف تاع السكر، خلطتهم هكذايا بارد في بارد. من بعد حطيتهم فوق النار، كي شفتها تقالت لي نحيتها من النار وزدت عليها مغرفه هكاك صغيرة تاع la vanille. انا درت هذه liquide تمد لكم goût بزاف هايل وبنين، même la crème pâtissière تاعكم رايحة تجي بزاف بنينه كي ديروا la vanille liquide. والا ما كانش عندكم تقدروا ديروا en poudre. زدت معاها واحد نص مغرفه كبيرة تاع la margarine، خلطتها مليح حتى ندابت. من بعد فرغتها في طبسيل يكون شوية واسع، وحطيت عليها هكذا le papier film يكون en contact، ودرتها في الفريجيدار. لازم تبرد مليح. هاي ليك العجينة تاعي مور ما خمرت وطلعت معايا، انا طولت لي شوية في التخمار، donc نتوما essayez حطوها في بلاصة تكون شوية سخونة هكذا باش تخمر معاكم وما تطولش. تانيت dégazé تها وحطيتها في une poche باش تجيني الخدمة سهلة. جبت les moules تاوعي هادوما تاع les babas، دهنتهم ب la margarine ورشيت عليهم شوية تاع الفارينه، يعني à peine برك ما تعمروهمش هكا باش كي يطيبوا لكم ما تبانش الفارينه من التحت. نعمر les moules تاوعي، نعمرهم غير في النص ما تعمرهمش حتى الفوق parce que déjà عندهم الخميره، donc هم رايحين يطلعوا معاكم ويتنفخوا. Voilà انا le four تاعي déjà سخنته من قبل. هنا كي نعمرهم نخليهم يريحوا واحد 5 minutes باش ندخلهم le four. Les babas تاوعي راهم طايبين وهما سخونين، خرجتهم le four. شوفوا كيفاش جاو، طيبتهم حموره شوية، انا نحب هكا نحمر الكاطو تاعي باش يجيني بنين. كيما قلت لكم وهما سخونين نجوز نديرهم في le sirop اللي كنت طيبته بكاس تاع السكر وزوج كيسان تاع الماء و une tranche تاع القارص. انا ال sirop طيبته هو الاول وخليته يبرد. Les babas تاوعي هنا هما سخونين نديموليهم ونحطهم directement في le sirop باش يشربوا لي من هذاك ال sirop ويجونا يعني مشربين مليح. خلوهم واحد دقيقة ولا زوج ونحوهم. Voilà la crème pâtissière تاعي مور ما جمدت. شوفوا كيفاش جات معايا، هي راهي عقدت هنايا. انا نجوز نخدمها غير بالمغرفه، يعني ماشي شرط كامل تخدموا بال batteur. هنا انا les babas تاعي انا رايحة ندير لهم la fraise، donc انا رايحة la crème pâtissière هادي درت لها l'arôme تاع la fraise. وانتم الا ما كانت عندكم تقدروا تخدموا يعني تخلوها غير هكذاك، c'est pas la peine كامل تزيدوا لها هاد l'arôme. نخلطها هكذايا بالمغرفه مليح، من بعد نحطها في une poche ونجوز ندير المونتاج تاع les babas دياولي. حكمت les verrines تاوعي هادوما en plastique، تقدروا تخدموا بهاد les verrines ولا بالكيسان اللي يكونوا شوية واسعين. درت la crème pâtissière هي الاولى، حطيت عليها الكاوكاو اللي كنت حمستو ورحيتو في الخشين، زدت عليهم les tranches تاع la fraise مع super crème هديه ال goût تاع la fraise. هادوما super crème l'arôme، يعني تقدروا تشروهم وتخبوهم، ما رايحين يشدوا لكم بزاف، ما مش رايحين يتخسروا معاكم بالخف. من بعد جبت حبيبه تاع les babas دياولي، الجهة اللي كانت من الفوق حطيتها هي من التحت، والجهة التحتانيه درتها من الفوق. على هذه مع الاول اللي قلت لكم ما تكثروش بزاف la farine كي تدهنوهم هكا باش كي طيب لكم الفرينة ماهيش رايحة تبان. نكمل كامل les verrines تاوعي ب la même façon حتى نكمل الحبيبة تاع les babas دياولي. وهنايا جبت le sirop تاعي اللي كنت طيبته مع الاول كامل، حطيت عليه مغرفه كبيرة تاع l'arôme تاع la fraise، وزيد سقيت les babas تاوعي من الفوق. اي رايحة تمد لكم واحد ال goût بزاف هايل وبنين، يعني les babas تاعكم يجوكم مشمخين وخفاف بالبزاف. زدت طلعت la chantilly تاعي بكاس تاع الماء وكاس تاع poudre chantilly، حطيتها هكذايا في la poche ودرت des rosaces هكذا au milieu. يعني la décoration ديروا واش كان عندكم واش حبيتو. زدت درت شوية تاع super crème من الفوق، شوية تاع لوز effilé، و les babas تاعي يكونوا واجدين. راني لحقت la fin تاع la vidéo. La recette تاع اليوم راهي واجدة اللي هي les babas، يجوا بزاف هايلين وبنان et surtout ساهلين باش توجدوهم. كيما شفتوا la décoration حاجة خفيفة درت لهم غير شوية تاع super crème مع la chantilly، tranche تاع la fraise ولوز effilé. يعني نتوما ديكوريهم بواش حبيتو، تقدروا ما ديروا لهمش la fraise، تقدروا ديروا لهم البنان، يعني n'importe quel fruit تحبوه ويعجبكم. Voilà شوفوا كيفاش خرجت معايا الحبة، تجي بزاف هايلة و présentable، تقدروا ديروهم تاني في رمضان للسهره وتوجدوهم وتاكلوهم بالصحة ولهنا، وتمدوا لي رايكم في les commentaires. ودوكا ما بقى لي غير نقول لكم تبقاو على خير، تهلاو في روحتكم، يلا prochaine ان شاء الله.